اليوم الشباب وخصوصا الشباب اللي خرج كيحتج بغى الثقه في المؤسسات. اليوم كينظر الى السياسه ان ما عندها حتى فائده. علاش؟ انا كنائب برلماني ولا السي عبد الله السباري ملي كنجيو نمارس الرقابه على الحكومه وكنطرح مشاكل المواطن لا تستجيب، خصوصا هذه الحكومه لا تستجيب، يعني كتدخل منه وكتخرج من هضرتنا. دونك كيقول لك لا الصالح هذه الانتخابات ولا الصالح البرلمان ولا الصالح. دونك الا بغينا نرجعوا خص نائب برلماني مثلا كيوضع سؤال على واحد الشبهه ولا واحد الاختلالات ولا واحد الطريق، يعني كاين اختلالات في شي حاجه خص الغد ليه تكون اجراءات. خصني ملي كنطالب الوزير يجاوبني في سؤال كتابي على واحد المساله كتهم المواطن، خصو يحس ذاك المواطن بان راه الحكومه والبرلمان راه في صلب الاهتمام ديالها. هنا غادي تسترجع الثقه. اما الا ما كانش تجاوب، الا ما كانش واحد الحكومه والبرلمان في صلب اهتمامات ديال المواطن، كي غندير استرجاع الثقه؟ القوانين مهمه ولكن استرجاع الثقه فيها اجراءات عمليه واسترجاع الثقه، لان اليوم التخوف اللي عندنا هو نسبه المشاركه، ماشي هاد الفاسدين. هاد الفاسدين راه غادي نحيدوا. خلينا في التخليق السي الحموني غادي نجيو نناقشوا نسبه المشاركه. التخليق من له الشبهه خصو ما يجيش، خصو يعطي الثقه لهذه الانتخابات، لان اليوم البرلمان خص يعطي صوره امام المنظمه الدولي بان برلمان نزيه، برلمان عنده كفاءات.